أخوات، اليوم هنحضر لكم إن شاء الله طريقتي في تحضير خبز الدار بالفارينة. مقادير مضبوطة إن شاء الله تعجبكم. جوزوا طريقة تحضير إن شاء الله. سلام أخوات، اليوم إن شاء الله راح نقدم لكم إن شاء الله طريقتي في تحضير خبز الدار بالفارينة. إن شاء الله تعجبكم. مقادير مضبوطة إن شاء الله. كما راكم تشوفوا هنايا عندي الفارينة، هنايا كيلت 4 كؤوس فارينة، كيلتها بالكاس هذا العادي، كاس تاع الماء العادي، 4 كؤوس فارينة. عندي هنا كاس تاع الماء دافي، وعندي هنا كاس تاع الحليب دافي، وهنا عندي نصف كاس تاع الزيت، وهنايا عندي بياض حبة بيض. نحتاج ايضا ملعقة كبيرة من خميرة الخبز، ملعقة صغيرة سكر، ملح، وباقي خميرة تاع الحلوى. ونحتاج ايضا 2 علب من بوتي سويس، او ممكن تعوضيته بعلبة جبن طازج او ياغورت ناتور. راح نبداو نحضروا ان شاء الله. راح نجيب وعاء، راح نبدا بالمواد السائله. راح ندير في الماء، راح نضيف الحليب، راح نضيف الزيت، نضيف بياض البيض، راح نضيف الخميره كما راكم تشوفوا والسكر. نحركهم قليلا بالملعقه كما راكم تشوفوا. راح نبدا نضيف في الفارينه، نضيف كميه قليله ومن بعد نكملوا كميه بهذا الشكل. نضيف كميه الفارينه نصف الكميه كما راكم تشوفوا. راح ندير فوقها الملح، ندير فوقها خميرة الحلوى، ونزيد نضيف لها الجبن طازج او بوتي سويس. هذا تقدروا تعوضوه بالياغورت الطبيعي كما راكم تشوفوا بهذا الشكل. كما راكم تشوفوا نخلطوه قليلا. بهذه الطريقة راح نضيف كمية فارينة اللي بقات. كما قلت لكم كيلت 4 كؤوس فارينة بهذا الشكل. نخلطوها مليح. كما راكم تشوفوا نخلط غير بالملعقة فقط حتى نتحصلوا عجينة كما راكم تشوفوا، عجينة طرية. انا دوك نخلي هاد العجينة تاعي تحت تتخمر مدة ساعة ونرجعوا ان شاء الله. لازم نخلوها تريح مدة ساعة كما راكم تشوفوا. انا دوك نغطيها ونخليها تريح كما راكم تشوفوا. راهي هنا حتى تكون تلتصق، يعني هذا هو القوام المطلوب، لازم تبقى تلتصق ما تكونش يابسة كما راكم تشوفوا. نخلوها تريح ونلتقي ان شاء الله. كما راكم تشوفوا الان بعد مرور ساعة راهي خمرت العجينة تاعنا بهذا الشكل كما راكم تشوفوا. في هذه اللحظة راح ندير شوية زيت في يدي كما راكم تشوفوا. نحاول نهبط العجينة تاعي باش ما تلصقش في يدي.
انه كما نعرفوا راهي طرية بهذا الشكل كما راكم تشوفوا. في هذا الوقت نكون شعلت الفرن نتاعي باش يسخن مليح على درجة حرارة 200، يعني اعلى درجة في الفرن. هنجيب في بلاطو تاع الفرن ندهنو شوية زيت، كما راكم تشوفوا ندهنتو بشوية زيت. هندير فيه العجينة تاعي بهذا الشكل، نبسطوها على الصينية كاملة كما راكم تشوفوا. اني بسطت العجينة على البلاطو تاعي. راح نجيب الان صفار تاع بيضة وشوية حليب وشوية نسكافي، خلطتهم هكذا مع بعضان. راح ندهن بيهم السطح تاع الخبز نتاعي بهذا الشكل. كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. حندير له الان شوية سانوج شوية جنجلان كما راكم تشوفوا. بهذه الطريقة ندخلوه الفرن حتى يطيب ان شاء الله. نلتقي لاحقا ان شاء الله. عفوا قبل ما ندخلوه الفرن نخليوه يريح حوالي 5 دقائق الى 10 دقائق، بعدها راح ندخلوه للفرن ان شاء الله. هليكم خبز الدار تاعنا بعد ما طاب، هليكم الشكل تاعو كيفاش يجي. ان شاء الله تعجبكم طريقتي في تحضير خبز الدار. اذا عجبتكم طريقتي اشتركوا في قناتي باش يوصلكم كل جديد عن قناتي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هوريكم كيفاش نقسموه بهذا الشكل. كما راكم تشوفوا هاوليكم الشكل تاعو راه مازال سخون كيفاش يجي طري بزاف بهذا الشكل كما راكم تشوفوا. ان شاء الله تعجبكم هذه الطريقة، ان شاء الله جربوه ويعجبكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.